معلومات رهيبة عن الجنس لم تسمع بها من قبل. المعلومة الأولى: عند ممارسة الجنس يمكن أن يعلق القضيب ولن تستطيع سحبه، ولكن العلم لم يستطع إثبات لماذا يحدث هذا. وما يحدث هو أن عضلات المهبل تضيق على القضيب مما يصبح مستحيل سحبه، لكن لحسن الحظ هو شيء نادر للغاية، وإن حدث لن يستغرق غير دقائق. المعلومة الثانية: النشوة الجنسية لدى المرأة في العلاقة الجنسية لا تتجاوز 15% كما يحدث عن طريق العمل بها من خلال التمارين، كما أن من 1 إلى 5% من النساء تبلغ ذروتهن من تحفيز حلمات الثديين. أما 80% من الرجال يبلغون من النشوة أثناء الجمع. إذا تريد إعطاء 25% لكل الطرفين، فهذا يحدث فقط عن طريق الجنس الفموي. المعلومة الثانية: تبين أن الرجال الذين لديهم نسبة كبيرة من الدهون يستطيعون ممارسة الجنس لفترة أطول من الرجال الرياضيين، فإن متوسط المدة للرجال الأثقل تكون 7.3 دقيقة، بينما الرجال الأكثر صحة تكون 1.8 دقيقة. وذلك يعود لأن الرجال الذين لديهم نسبة كبيرة من الدهون يكون لديهم هرمون الإناث يدعى إستراديول يبطئ من الحصول على النشوة. المعلومة الرابعة: يعتقدون نصف الرجال أن القضيب الذي يملكونه صغير، في حين أن 7 من 8 من النساء راضين بطول قضيب أزواجهن، وأن متوسط طول المهبل يتراوح بين 6 إلى 13 سنتيمتر. في الكثير من الأحيان اللعب والعرق والمني ورائحة الجسم ينظر إليها أنها مثيرة للإشمئزاز جدا، ولكن ينخفض مستوى الاشمئزاز عندما تدور حول الجنس. متوسط طول القضيب المنتصف بين 13 إلى 15 سنتيمتر، والقضيب الذي طوله أقل من 7 سنتيمتر يعتبر صغير. وحتى أن الحضارة اليونانية صورت القضيب على أنه صغير في الكثير من المسرحيات والقصص. ليس الإنسان فقط الذي يتمتع بممارسة الجنس، ولكن هنالك الدلافين وفرس النهر والضباع وقرود البورنوبو وقردة البورنوبو تمارس الشذوذ الجنسي مع الجثث. المعلومة الثامنة: في الولايات المتحدة وأوروبا معظم الناس تمارس الجنس لأول مرة في السن بين 18 و16، أما في معظم دول العالم فيمارسون الجنس فوق السن 24. المعلومة العاشرة: في أمريكا كل واحد من أصل 4 يموتون من غير ممارسة الجنس، ويوجد مشاهير وعلماء لم يمارسوا الجنس مثل إسحاق نيوتن ونيكولا تسلا والملكة إليزابيث الأولى. في جميع أنحاء العالم يمكن الحصول على الطلاق لأي سبب من الأسباب، ولكن في القرون الوسطى لم يكن في تلك السهولة. ففي القرن السادس عشر والسابع عشر فالعجز الجنسي كان يعتبر جريمة، وشهدت الزوجات في تلك الوقت وسيلة للهروب من الزواج. كان عليها فقط اتهام أزواجهن بعدم الكفاءة، ولكن لم يكن بتلك البساطة. وكان لإثبات صحة كلام الزوجات يقام فحص الزوج من قبل الكهنة والجراحين، ويدرسون طبيعة الحالة من القدرة على القذف والمرونة والحركة. وإذا فشل في الاختبار
يكون لها حل واحد: يقوم بإعطائه ساعتين مع زوجته، وإن لم يحصل شيء سوف يحكم بفصل الزواج ويصبح مدعاة للسخرية العامة. إذا أعجبك الفيديو اضغط لايك وسبسكرايب، وقم بنشر الفيديو مع أصدقائك.